صباح الخير، وهي تاني يوم من جزيرة كريتا. فينك تقولوا هيدا أول يوم تقريبا، لأنه امبارح وصلنا متأخرين، وصلنا على الساعة 9 10 بالليل، فما عملنا كتير. فهيدا أول يوم نطلع بناكل بالأوتيل، بنفطر بالأوتيل، بدنا نشوف شو الوضع. بس للأسف مثل ما شايفين الوضع شوي مغيم، ما في شمس. وين الشمس يا الحبيب؟ نحن بدنا شمس، ما في شمس. ألو merhaba، nasılsın abi؟ İyiyim، sen nasılsın؟ وفي شوية هوا، بس بكرة الجو حلو. فخلينا نطلع نفرجيكم الأوتيل شوي من برا كيف شكله، شو في ألعاب، شو في شغلات، شو في مسبح وهيك. الفطور الصراحة يعني بعطاه 6 7 من 10، يعني عادي فطور مثل اي فطور عادي، بيض وما بيض وبطاطا وكرواسانة وهالحركات، بس يعني عادي لحد الان. فلنشوف الغدا والعشاء كيف رح يكون. رح نطلع هلا نفرجيكم الوضع كيف. خلينا نبلش اليوم من الاوتيل نشوف شو بصير. هاي الاوتيل من برا، في العاب هون والسيد ادم عم يلعب. ايه، وهون في المباني، المحل الواحد بينام والشقة وهيك شغلة. هنيك في مسبح لقدام، العاب للولاد. خلينا نفوت عند ادم نشوف شو الوضع. الوضع يلا يلا. باردة المي؟ لا. ابدا. ليش عم ترجو؟ اطلع. اجينا على مدينة اسمها خانيا، كاينا، مدري كاينا خانيا. سمعت عالم كتير بتقولها بطريقة مختلفة، بس الجو على اساس اليوم بالاوتيل كان ما حلو، هوا وهيك، فقلنا بنجي على المدينة بلا سباحة اليوم. اجينا لهون طلع الجو احلى من هنيك، اكلنا مقلب يعني. خلينا نشوف البلد شوي. هون في بلد قديمة وما قديمة وحركات، فبدنا نشوف هون في شي اثار ما اثار حركات. اوف، في باب، خلينا نشوف فينا فوق. ميتورات هون كله بتشوف ميتورات. على فكرة احسن شي احترق. والله احسن لك هيك. والله اجواء حلوة. ها بركي منروح لهنيك. هاي بحر اليونان، ليك بحر اليونان ما احلى ليك. والله شو في فوق العالم، فوق طالع. شو الوضع؟ اضرب اضرب، والله شي حلو. ها ليك هداك الجامع اللي هنيك، واحد صاحبي قال لي كان جامع بس عملوه، بظن هذا هو، عملوه متحف او هيك شيء، ما بعرف، هيك فهمت منه. قاعد الشاب عم بصيد هون مروق. هذيك المنارة قالوا صعبة، بس ليش ما فهمت، يمكن طريقة طويل. لك حتى بسوريا هي الحارات أنا ما فايت لها. بعرف إنه بسوريا في هيك حارات ضيقة ومناظر وبنايات قديمة وهيك. هلا وقت اجيت على اليونان شفتها. 16 euros 90 cents. 16 euros 90 cents. Where you came from, my friend? From Syria. From Syria. Yeah. Perfect. You have something nice. Leave it there. Adam, you says is your name, eh? Adam. Okay. Adam, you like to have a plastic bag or you gonna use it? I'm gonna use it. Perfect. Where you learn English, Adam? In school? That's from my television. Ah, for your... That's from here it is. That's what it is. Very, Okay. very, very good. Let's make it a little. Κάτσε λίγο. Let's make it a little smaller, Adam, for you. So yeah. Say thank you. Thanks. ايوه. That's it. خلاص. يا هلا، اهلين وسهلين. اهلين وسهلين. ما سألتك كيفك اخوي؟ كيفك؟ الحمد لله، انت كيفك؟ منيح. عجبتك؟ عجبتك اليونان؟ لكن حصان شو هذا؟ ليكن طلع. شفته. Hier vorbei willst, nicht ganz los. وأنا شو؟ أنا بدي ألعب فيها. لا. لا. لكن قدامك انا. ايه فوق الماي اللي عنده. بإيدي لين يطلع مع حد. بس لقيت زهرة على الأرض هون تقريبا.